بغيتي تحضري هاد الجنيوحات؟ شوفي شحال زوينين وواعرين بلدادين كيحمقوا، وبغيتي توجدي معاهم هاد البطاطا، تبعي الفيديو حتى الاخير. باش نوجدو هاد الجنيحات غنحتاجو ياغورت مسوس، مطيشه د الحك، شوية د الهريسه، معلقه كبيرة ديال الحامض. في التوابل غندير الملحة، الابزار، شوية ديال بودره الثوم، شوية بابريكا اولا تحميره. انا غندير هاد التوابل ديال الشينوا، راهم زوينين كيتباعوا عند الشينوا، ها هما كيجيو هكا دايرين واعرين، كيجيو مع الدجاج مع اللحم مع المشاوي، واعرين غير خذوهم. انا ديما كناخذهم من الشينوا، كيجيو بنانين في الماكلة. ها هما سكرينيهم ولا بغيتو خذوهم، الا ما بغيتوش بلا ما ديروهم. المهم ديروا شي توابل اللي كتعجبكم، سواء توابل الدجاج اولا ما ديروش، تكتفيو غير بهادشي. غندير واحد شوية، غندير معلقه كبيرة د زيت الزيتون، غنخلط هادشي مزيان. من بعد ما خلطت غناخذ الجناوح ديالي وغادي نرقدهم في هاد لاصوص، غنخلطهم مزيان وغادي نخليهم واحد نص ساعة في الثلاجة يرتاحوا. المهم اقل شي نص ساعة، الا بغيتو تخليهم اكثر خليهم اكثر. هنايا درت لهم بلاستيك غذائي وغادي ندخلهم الثلاجة ونتلاقاو من بعد ما ندوز نص ساعة. من بعد ما دازت 30 دقيقة اولا نص ساعة غادي نستف الجناوح ديالي في ال air fryer. تقدروا ديروهم في الفران اللي بغيتو. ها هما درتهم هنايا، غادي نديرهم يطيبوا ونتلاقاو من بعد ما يطيبوا. واخا يلا سيروا. انا غنرافق الجنيحات ديالي بالبطاطا. انا درت بطاطا عادية وبالبطاطا حلوة بالقشره ديالهم، غسلتهم مزيان خليتهم بالقشره، قطعتهم هكا، وغادي نزيدهم شوية زيت الزيتون مليحة، شوية د الابزار، شوية د بودره الثوم، شوية ديال الزعتر، وشوية د ازير. الا بغيتو ديروا غير الزعتر ولا ازير وغير حاجة، ولا ما ديروهمش اللي بغيتو. الا عندكم تحميره ديروا شوية تحميره، انا تقاضات لي. وغنخلط غير بيدي مزيان. من بعد ما خلطتهم مزيان غندخلهم للفران يطيبوا، غنشعليهم من الفوق ومن التحت واحد 20 دقيقة، دغيا كطيب ما كتعطلش. نرجعو من بعد ما طيبنا البطاطا. هنا من بعد ما طابت البطاطا ديالي انا غنزيد لها ال fromage parmesan، اختياري، الا بغيتو زيدو الا ما بغيتوش بلاش، غير هو كيعطي واحد المذاق واعر واحد التقرميشه. حتى كطيب كنديروا لها الفرماج، كندخلوه غير يتحمر ونعاودو نخرجوها. المهم كيف قلت لكم حتى الهضرة تلفات لي، كيف قلت لكم اختياري، على لا بغيتي ديريه ديري، ما بغيتيش صافي بلاش، كاين لاش. المهم حنا كنديرو غير اللي عندنا في الدار. انا درت لها الفرماج، غندخل غير ديك الفرماج يتحمر ونرجع. انا خرجت البطاطا من الفران، شفتوها كتجي زوينة بديك البارميزون، خصكم تذوقوها عاد كيجي زوين، فيها واحد المذاق. لا بغيتو تزيدو ولا ما بغيتوش بلاش. المهم هكا كتجي لذيذة لذيذة. هادو هما الجنيوحات ديالنا من بعد ما طابو كيجيو هكا. انا بالعاني كنخليهم يتحمروا مزيان باش كيجيو طايبين، ديك الجلدة كتجي مقرمشه قرمله، هي هذيك كيجيو واعرين. ندوزو لفقره التذوق. allez بسم الله، سخونين الصراحة. شوف هادشي باين رائع، طيبة اكرام وما يكونش رائع. سمحوا لي الا شهيت بطاطا. شحال لذيذ هادشي واعر. ايوا اختي الا شهيتك نوضي وجديه، يلا كاع عندي. قولي غير بشوية عليك تحرقي فمك.